عندنا جي دالة معرفة على المجال زيرو بليس لانفيني بما يلي جي دو إكس كتساوي جوج على إكس ناقص واحد زائد جوج إلين دو إكس. السؤال الأول أحسب الجي ديال واحد. إذا بكل بساطة نديرو جي دو واحد تساوي، إذا فيما كانت شي إكس غنعوضها بالعدد واحد، يعني جي على جوج على واحد ناقص واحد زائد اثنان الإلين ديال العدد واحد. إذا جي ديال واحد تساوي زوج ناقص واحد، هنا ناقص واحد، هنا هي زيرو، لأن الإيلين ديال واحد كيعطينا زيرو، وجوج مضروبة في زيرو بطبيعة الحال هي زيرو. إذا جي ديال العدد واحد تساوي واحد. جوج ناقص واحد اللي هي واحد. إذا السؤال جوج استنتج انطلاقا من جدول التغيرات أن جي دو إكس أكبر من زيرو. حنا عندنا في معطيات جدول التغيرات ديالنا هو هذا جي بخيم بليس موان، عندنا جي دو إكس تناقصية من زيرو حتى لواحد وتزايدية من واحد حتى بليس لانفيني. إذا غندير بما أن جي تناقصية على المجال اللي هو زيرو واحد من جدول التغيرات، عندنا و دالة جي تزايدية على المجال اللي هو من واحد حتى بليس لانفيني. إذا من هاد اثنين نستنتج ماذا؟ إذا جي دو إكس تقبل قيمة دنيا اللي هي هذه، يعني قيمة دنيا في واحد. وهذا الشيء كيعني بما أنها تقبل قيمة دنيا في واحد، يعني أن جي دو إكس أكبر من جي دو العدد واحد. إذا جي دو إكس أكبر من، قلنا أكبر من أو يساوي هذه، إذا هنا أكبر من أو يساوي واحد، وبما أن واحد أكبر من زيرو ومنه فإن جي دو إكس أكبر قطعا من زيرو. إذا نمشيو للجزء الثاني، عندنا إف دو إكس كتساوي 3 ناقص 3 إكس زائد جوج عامل لي إكس زائد واحد إلين دو إكس، والدالة معرفة على المجال اللي هو زيرو بليس لانفيني. السؤال واحد أو هي بين أن ليميت دو إكس طون فيغا زيرو تيل كو إكس أكبر من زيرو إف دو إكس إيكالا موال لانفيني، ثم إعطي التأويل الهندسي. إذا غنبداو على بركة الله. ليميت دو إكس طون فيغا زيرو نقدر هادي نكتبها على هاد الشكل هذا زيرو بليس، نعوض الدالة بالقيمة ديالها اللي هي 3 ناقص 3 إكس زائد زوج عامل لإكس زائد واحد إلين دو إكس. هنا نقدر نخدمها بهاد الطريقة هادي. إذا عندنا ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال إلين دو إكس كتساوي موال لانفيني، هادي خاصية ديال الدرس. يعني اش كيعني هذا؟ يعني أن ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال العدد اللي هو زوج عامل لي إكس زائد واحد إلين دو إكس كيساوي، لاحظتوا هذه هي موال لانفيني، هنا زيرو زائد واحد اللي هي واحد مضروبة في جوج اللي هي جوج، وزوج مضروبة في موال لانفيني اللي هي موال لانفيني. كذلك إلا جينا خدينا هاد العدد هذا غتعطينا ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال 3 ناقص 3 إكس. إذا زيرو هنا غتبقى لنا هي 3، ومنه فإن إذا موال لانفيني 3
هي موال لانفيني. Limite de x tend vers à 0 tel que x supérieur à 0 if de x égale à moins l'infini. هنا نكون جاوبت على السؤال ديال بين. إذا التأويل الهندسي ديال هاد النتيجة هادي، يعني من بعد ما حسبتها خصني نعطي التأويل الهندسي ديالها. التأويل الهندسي: بما أن limite de x tend vers 0 plus ديال f de x كتساوي موان لانفيني. إذا بما أن، وهذه هي اللي جاوبنا عليها في الجزء الأول من السؤال، بما أن ليميت دو إكس تون فيغ 0 بلس دو إف دو إكس كتساوي موال لانفيني، إذا سي دو إف أو منحنى الدالة إف يقبل مقارب عمودي على يمين زيرو. قد نقولوا المعادلة ديالو إكس كتساوي زيرو، المعادلة ديالو اللي هي إكس كتساوي لنا زيرو. إذا السؤال زوج ألف: بين أن ليميت دو إكس تون فيغا بليس لانفيني دو إف دو إكس إيكالا بليس لانفيني. إذا ليميت دو إكس تون فيغا بليس لانفيني، نعوض الدالة بالقيمة ديالها اللي هي 3 ناقص 3 إكس زائد زوج فتح قوس إكس زائد واحد إلين دو إكس. إذا هنا إلا جيت درت التعويض المباشر غتجيني موال لانفيني، وهذه غتعطيني هي بليس لانفيني، دونك فورم انديفيني. إذا ميمكنليش نحسبها بطريقة مباشرة. إذا الطريقة اللي كتبان لي أفضل طريقة واللي كنعتمدو عليها دائما في النهاية بزاف اللي هي التعميل. نحاول ندير التعميل. هنا إكس طون فيغا بليس لانفيني، نعمل في مكان هنا بإكس فتح القوس ديالي، عندنا هنا 3 على إكس، هنا ناقص 3 من بعد ما عملت بإكس، زائد نقدر هنا ندير جوج ونفتح القوس ديالي وتجيني هنا هي واحد زائد واحد على إكس إلين دو إكس. بهاد الشكل هذا طرح حتى هاد إكس هادي، مثلا ندير ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني إكس 3 إكس ناقص 3 زائد زوج، خلي هادي كما هي إكس زائد واحد مضروبة في الإلين دو إكس. إلا خديت هاد العدد هذا اللي هو يعطيني عدد على ما لا نهاية زيرو، هنا زيرو، إذا هاد المجموع هذا كامل يعطيني النتيجة ديالو هي بليس لانفيني. عندنا الإلين ديال بليس لانفيني هي بليس لانفيني، زيرو زائد واحد اللي هي واحد مضروبة في جوج اللي هي جوج مضروبة في بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني، هنا زيرو. إذا شنو غتبقى لنا؟ ناقص 3 بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني مضروبة في بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني. إذا مباشرة ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي هي بليس لانفيني. إذا السؤال جوج باء: بين أن المنحنى سي يقبل فرعا شل جميعا. إذا أكيد حسبنا حنا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس وعطاتنا هي بليس لانفيني. إذا هنا خصنا نجيو مباشرة ونحسبو ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس على إكس، نشوفوها شنو ممكن تخرج لينا. إذا تعطينا هي ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني. نحاول نحتفظ بالتعميل اللي درت كآخر مرة اللي هو 3 على إكس باش ما نعاودش نفس الخدمة، ناقص 3 زائد جوج عامل لي واحد زائد واحد على إكس إلين دو إكس. فوالا هادشي كامل قسمة إكس، بمعنى نختزل دابا إكس مع إكس. إذا شنو غتبقى؟ ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال 3 على إكس ناقص
3 زائد زوج عامل لواحد زائد واحد على إكس إلين دو إكس. هنا عندنا هذا بليس لانفيني، هنا جينا جوج، هنا زيرو وناقص 3. إذا بليس لانفيني في جوج هي بليس لانفيني، و بليس لانفيني ناقص 3 هي بليس لانفيني. يعني ليميت دو إكس طونفيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس على إكس كتساوي لنا بليس لانفيني. وإذا ومنه فإن سي دي إف أو منحنى الدالة إف يقبل فرعا شلجميا تجاه محور الأراتيب بجوار بليس لانفيني. سؤال 3 ألف بين أن إف بريم دو إكس كتساوي جي دو إكس. إذا حنا عندنا الإف دو إكس كتساوي لنا هي 3 ناقص 3 إكس زائد زوج عامل لي إكس زائد واحد إلين دو إكس. إذا من بعد ما ندير الاشتقاق ديالها إف بريم دو إكس، الاشتقاق ديال 3 بطبيعة الحال العدد الثابت هو زيرو، الاشتقاق ديال ناقص 3 إكس اللي هي ناقص 3 زائد ندير هنا جوج نحتفظ بها نفتح القوس هنا على شكل جداء دالتين. إذا هي إكس زائد واحد بريم مضروبة في الإلين دو إكس زائد إكس زائد واحد مضروبة في الإلين دو إكس بريم وسط القوس ديالي هنا. إذا إف بريم دو إكس تساوي ناقص 3 زائد هنا العدد اللي هو زوج، اشتقاق د واحد زيرو، اشتقاق ديال إكس اللي هو واحد، دونك يبقى لنا هنا إلين دو إكس زائد هنا اللي هي إكس زائد واحد مضروبة في واحد على إكس، لأن اشتقاق ديال الإلين دو إكس اللي هو واحد على إكس. يعني إف بريم دو إكس تساوي لنا هي 3 زائد هنا نقدر نختزل الإكس مع إكس، إذا نشرناها تجينا هي واخا نمشي خطوة خطوة إلين دو إكس زائد واحد زائد واحد على إكس. إذا بقالنا كتبسيط حتى نوصلو ليها بكل بساطة. دونك هنا هي 3 زائد زوج إلين دو إكس زائد زوج زائد جوج على إكس. عفوا ناقص 3 ناقص 3. إذا ناقص 3 زائد جوج اللي هي ناقص واحد. إذا نحاول نكتب الترتيب. تساوي هنا جوج على إكس ناقص 3 زائد جوج اللي هي ناقص واحد جوج إلين زائد جوج إلين دو إكس. مزيان. دونك إذا إف بريم دو إكس كتساوي جي دو إكس، وهذه هي قيمة جي دو إكس، لأن جي دو إكس كتساوي جوج على إكس ناقص واحد زائد جوج إلين دو إكس، وهكذا غنكونو بينا بلي إف بريم دو إكس كتساوي جي دو إكس. إذا 3 باء استنتج أن إف تزايدية على المجال اللي هو زيرو بليس لانفيني. حنا لدينا الدالة ديالنا اللي هو أولا إف بريم دو إكس كتساوي جي دو إكس. حسب ما سبق عندنا جي دو إكس أكبر قطعا من زيرو لكل إكس من المجال اللي هو زيرو بليس لانفيني، أو لا مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال زيرو بليس لانفيني. إذا هذا اش كيعني؟ إذا إف بريم دو إكس أكبر قطعا من زيرو، ومنه فإن إف تزايدية
على المجال 0 بليس لانفيني. إذا بكل بساطة نقدرو نبينو الرتبة ديالنا هنايا في هاد الحالة هادي. إذا نمشيو للسؤال الموالي. إذا 4 ألف بين أن إذا الإحداثيات 1 0 هي نقطة انعطاف المنحنى سي. إذا باش كنحددو سوا نقطة انعطاف ولا التحدب ولا التقعر خصنا ضروري نحسبو اف سكوند. حنا لدينا حسب ما سبق اف بريم دو اكس كتساوي جي دو اكس. هذا اش كيعني؟ كيعني بلي اف سكوند دو اكس كتساوي جي بريم دو اكس، تساوي جي بريم دو اكس. إذا انطلاقا من المعطيات السابقة عندنا جي بريم دو اكس، جي بريم دو اكس أكبر، عفوا جي بريم دو اكس أصغر من 0 مهما يكون اكس ينتمي إلى المجال اللي هو 0 1. كذلك عندنا جي بريم دو اكس أكبر من 0 مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال اللي هو 1 بليس لانفيني. ناخدو على شكل جدول، يعني كنلخصو فيه كيبان أحسن. عندنا اف سكوند دو إكس 0 بليس لانفيني. عندنا اف بريم جي بريم دو إكس، جي بريم دو إكس كتساوي اف سكوند دو إكس. هادي واضحة. إذا عندنا جي بريم دو إكس أصغر من 0 هنا يعني سالبة. كذلك عندنا جي بريم دو إكس أكبر من 0. إذا غناخد اف دو إكس تكون هنا تقعر وهنا تحدب، وهذه هي نقطة انعطاف. إذن نقطة انعطاف يعني كتجي بين تحدب وتقعر. ونقدر نقولو وبالتالي اف أو سي دي اف منحنى الدالة اف يقبل نقطة انعطاف نسميها كما مسمينها هما اي ذات الإحداثية 1 والصورة ديال العدد 1. إذا من بعد ما نعوضو الصورة ديال العدد 1 غنلقاوها هي 0 في الدالة، نعوضوها في الدالة اف دو اكس تساوي 0. 4 باء بين أن إكريك كتساوي إكس ناقص 1 هي المعادلة الديكارتية للمستقيم دي مماس للمنحنى سي في النقطة 1. إذا بكل بساطة كندير دائما نفس الطريقة إكريك كتساوي إف بريم ديال العدد 1 عامل ل إكس ناقص 1 زائد إف ديال العدد اللي هو 1 الأفصول. إذا إكريك تساوي نحسب الصورة ديال إف بريم دو 1 كتعطينا هي 1 عامل ل إكس ناقص 1 والصورة ديال اف دو 1 هي 0 سبق لي حسبتها من قبل. دونك إكريك تساوي هي إكس ناقص 1. نمشيو للسؤال 4 جيم. أنشئ سي دي اف يعني منحنى الدالة اف والمستقيم تي اللي هو المماس. هنا نبداو بالمماس الأول. عندنا إكريك كتساوي إكس ناقص 1. نحاول ندير القناة وغادي نديروها في الوسط بطبيعة الحال. عندنا هنا إكس إكريك كنعطي قيمة لإكس إلا عطيت إكس 0 إكريك ناقص 1. إلا عطيت لإكس القيمة ديال 1 إكريك 0 كنعطيو واحد جوج أعداد اللي هما كيكونو ساهلين في الحساب ديالهم. إذا نمثل النقطة الأولى هي هادي 0 1 0 هي هادي. نمثل النقطة الثانية 0 ناقص 1 اللي هي هادي. إذا هادو هما جوج النقاط اللي كيمر منهم المستقيم اللي هو مماس للمنحنى سي دي اف. إذا كنحاول ندير واحد المستقيم مار مع هاد النقطتين بهاد الشكل هذا. سي دي اف هنا
المماس دي. المعادلة ديالو إكريك كتساوي إكس ناقص واحد. من بعد ما نشأنا المماس دابا نمشيو ننشئو الدالة. عندنا المستقيم اللي المعادلة ديالو إكريك كتساوي إكس اللي هو مقارب عمودي، يعني على يمين الزيرو. هكذا نكون الشكل ديالنا بهاد الطريقة هادي. إذا كيقبل نقطة انعطاف في النقطة ذات الإحداثيات واحد زيرو، ومن بعد كيدير لنا فرع شجامي بهاد الشكل هذا سي دو اف، منحنى ديال الدالة ديالنا هنا. إذا نمشيو للسؤال 5. بين أن الانتجرال من واحد لجوج ديال واحد زائد إكس على جوج دو إكس كتساوي 7 على 4. إذا أول حاجة خصنا نلقاو الدالة الأصلية ديال هادي. إذا الدالة الأصلية ديال واحد بطبيعة الحال اللي هي إكس، الدالة الأصلية ديال إكس على جوج غتجينا هي إكس أس 2 على 4 من واحد لجوج. إذا هادي شنو كتساوي؟ كتساوي لنا هي نعوضو في مكان شي إكس بجوج زائد 4 على 4 ناقص نعوضو إكس بواحد زائد واحد على 4. دونك تساوي 3. 4 على 4 هي واحد زائد جوج هي 3 ناقص واحد ناقص واحد على 4. إذا تساوي هي جوج ناقص واحد على 4 اللي هي 8 ناقص واحد اللي هي 7 على 4. وحنا بينا أن التكامل من واحد لجوج ديال واحد زائد إكس على جوج ديال إكس كتساوي لنا العدد اللي هو واحد على 4. شوف السؤال اللي يليه اللي هو 5 باء. 5 باء. إذا باستعمال المكاملة بالأجزاء بين أن من واحد لجوج ديال إكس زائد واحد إلين دو إكس كتساوي لنا 4 إلين ديال عدد جوج ناقص 7 على 4. إذا نحاولو نبينو أن من واحد لجوج ديال إكس زائد واحد على جوج إلين دو إكس كتساوي 4 إلين جوج ناقص 7 على 4. لكن هنا نخدمو باش المكاملة بالأجزاء. إذا نحاولو نعتمدو على المكاملة بالأجزاء من أجل تحديد هاد التكامل هذا. إذا إلى خدينا هاد الترتيب هذا، ناخدو هاد الترتيب نقدو هنا نديرو إي بخيم في إي و في. إذا المشتقة الأصل المشتقة هنا في بخيم. إلا خدينا هنا الطريقة كنعتمد عليها البرس. إذا هادي دالة حدود هادي أرك طونجون كوطونجون ما نخدروش عليها حتى من بعد الباك إن شاء الله. هادي دالة إلين، هادي حدودية اللي هي بولينوم، وهادي إكسبو غاسين سينيس وكوسينيس. إذا حنا عندنا الدالة الأولى هنا هادي دالة إلين. إذا الدالة إلين كتسبق الدالة الحدودية، هادي بولينوم وهادي إلين. إذا الدالة الحدودية الدالة إلين كتسبق الدالة الحدودية. إذا غنجي نحط الإلين دو إكس هنا، الأولى كنحطها في الثانية. إذا هنا غندير الاشتقاق ديالها اللي هو واحد على إكس. الاشتقاق ديال الإلين دو إكس هو واحد على إكس. إذا هنا غندير إكس زائد واحد والأصل ديالها هو إكس كاري على زوج زائد إكس. إذا إي فوا في اللي هي كالتالي تساوي إي فوا في اللي هي إكس أس 2 على زوج
زائد إكس إلين دو إكس من 1 ل2 ناقص الانتيغرال ديال 1 على إكس هادي في هادي 1 على إكس عامل لإكس أس 2 على 2 زائد إكس بطبيعة الحال دي دو إكس. إذا تساوي نبدا نعوض في هادي تجينا هنا نعوض بجوج تجينا هي 4 على 2 زائد 2 إلين ديال 2 ناقص إلا عوضت هنا 1 إكس تجينا هي إلين ديال 1 هي 0 و 0 مضروب في هاد العدد دونك هي 0 بلا ما نطول على راسي الحساب. ها فتح القوس تجينا نشر شي إكس مع إكس غتبقى لنا هي إكس على 2 إكس مع إكس اللي هي 1 هنا من 1 ل 2 دي دو إكس. إذا تساوي هنا 4 إلين ديال 2 جوج على جوج 4 على 2 هي جوج زائد جوج هي 4 ناقص وهذه سبق لي وحسبتها اللي سطها هي 7 على 4 وهكذا نكون بينت باللي تكامل من 1 لجوج ديال إكس زائد 1 إلين دو إكس كتساوي 4 إلين جوج 4 إلين جوج ناقص 7 على 4 باعتماد على المكاملة بالأجزاء.